لك هون عم تنام بغرفة حدو؟ ايه بيضل نايم بغرفة حدو. لا قل لي شبك ليه زعلان؟ خلاص ماني زعلان، روحي. ما بيهون علي يضلك هيك زعلان وعم تنام هون. عم لك ماني زعلان، خلص روحي ماني زعلان. ايه باين عليك انك زعلان، قل لي شو في؟ شو اعمل؟ قوم ارقص لك شي، ماني زعلان عم لك روحي. امبارح زعلان ما بيقعد هالقعدة هيك. انو قعدة؟ هي القعدة انت وزعلان وقاعد هون. انا مصطهج هيك. اخت مراي انت شي؟ شي. طب حبيبي سايرني، قل لي شو في؟ لك يا زوزية، لك يا زوزية، أنا ما بعرف أحكي كلام حلو، وأنت بتنقي علي بدك ياني أحكي معك كلام حلو، أنا ما بيطلع معي، أنا زلمة ما بيطلع معي كلام حلو، فهمتي علي؟ خلاص بنقلق، بدي أقعد لحالي. طلع علي شوي أمانة. ما بدي. أمانة. ما بدي. الله يخليك. يي عم لك ما بدي. حبيبي. أوهو علينا ها. ولي شو هالنمرة؟ بوشي؟ هاي طلعنا بوشي. والله إلي مين أحلى أنا ولا القمر؟ لك القمر بيستحي وبيغيب، انت لا بتستحي ولا بتغيبي.